بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنشرح سريعا ازاي نلحم الانترنات بتاعه الجهاز ال جي 7100. في اجهزه الانتنه بتاعتها بتكون مفكوكه مش ملحومه زي ما انتم شايفين اهو. هنلحمها ازاي؟ الموضوع بسيط جدا، ما بياخدش يعني دقيقه واحده. انت عندك بيكون السلك فيه طرفين، تمام، طرفين صغيرين، طرف بيبقى اللي يعتبر السالب والموجب، تمام، الجزء العريض، وشعره كده صغيره بتبقى طالعه اللي هو الطرف التاني. زي ما احنا شايفين في البورده هنا عندنا نقطه صغيره اهي، دي نقطه طرف هيتلحم فيها، والنقطه التانيه العريضه اللي جنبها على طول هيتلحم فيها الجزء التاني. هنوريكم مع بعض دلوقتي هنلحم ازاي بسرعه. احنا هنثبت يا جماعه اول حاجه نقطه الزير في الجزء اللي هو الموجب الصغير، ونثبت دي كده بالراحه خالص، نسيبها، وبعدين بالراحه خالص هنثبت حته الزير على الجزء السالب. نيجي في الناحيه التانية برضو عشان تثبت كويس، ولازم المكوه تكون حاميه وعاليه على درجه عاليه. كده احنا ثبتنا الانتنه الاولانيه، شايفين بعد التثبيت بقت عامله ازاي؟ خلاص بقت ملحومه. هنثبت دلوقتي التانيه بنفس الطريقه، نقطه تأثير صغيره بنفس الطريقه، ولازم تكون عدلة البوردة بنفس الشكل ده عشان تعرف تملكها. كده ثبتنا الطرف الاولاني، هنثبت التاني كمان، نزود بقى الزير عليه عشان يلحم. خلاص كده اتثبت. شايف بقى شكله في النهايه؟ خلاص بقى واضح اهو، كل طرف اتلحم في مكانه بدون اي مشكله خالص. كده الجهاز يشتغل معاك تمام واشارته ترجع قويه جدا جدا تاني. دي الاجهزه اللي بتكون جايه من كوريا الانترنت بتاعتها مش ملحومه. في اجهزه بتبقى جايه من بره بالوضع ده.